السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا صحة جيدة ويكون احوالكم احسن حال. كنتمنى الله تكونوا موفقين في الحياة ديالكم. اليوم البنات غنحضر معكم واحد الطويجين اللي كيجي لذيذ وكيجي جميل. كنتمنى الله يعجبكم، ولا عجبكم la vidéo ما تنساوش ال like والاشتراك في القناه، اللي ما مشتركش يشترك، وشكرا لكم. عندنا البنات هنا حبه البصله كبيرة اللي غادي نقطعها طريفات صغار. غادي ندير هاد البصله في الطاجين ديالي. غادي نقطع شوية القزبر والمعدنوس. غنضيفو على البصله شوية القزبر والمعدنوس، وغادي نضيفو التوابل. غادي نضيفو شوية ديال سكينجبير، شوية سكينجبير، شوية الشاونيه، نضيفو معلقه صغيرة ديال الخرقوم، شوية ديال البزار، نضيفو هنايا شي جوج معالق هكاك د الزيت. شوية د الملح على حسب الذوق البنات. نخلط العناصر كاملة مزيان. غادي نديرها فوق النار على عافية مهيله تشحر شوية، ومن بعد غنضيف لها شوية الدجاج وغادي نضيف الخضر. وهانتوما معايا حتى الاخير. هنايا غادي البطاطا نقيتها وغادي نقطعها هكا شرائح طوال دايرين، عفوا البنات. هاد الطاجين غادي نضيف فيه شوية البطاطا والقرعه فقط. بعد ما قطعت البطاطا القرعة هنا فايت نقيتها وهكا، المهم كتنقيها مزيان وقادها. هاد القرعة البنات راه كتجي بحال الزبدة ملي كطيب كتجي غزاله الصراحة. هنايا الطاجين ديالي بدا يسخن، نحركو وغادي نضيف له شوية الدجاج، وغادي هاد الدجاج غنرقدو في هاد الشرموله ديال اللي فيها البصله وداكشي، وغادي نبقى هكا نضغط عليه وندورو على باش يشرب ديك شوية العطريه. من بعد غادي نضيف شوية الماء، وخليكم معايا حتى الاخير ما تمشيو فين. هنايا غادي نضيف شوية الماء للطاجين باش ديك العطريه تزيد تطلق وتلحق الدجاج تطلق فيه ديك البنه ديالو. كنتمنى من الله البنات يعجبكم هاد الطويجين وتشجعونا. شكرا لكم اخوتي. المهم البنات هنايا غادي نحاول ندير الخضرة ديالي. هنا الدجاج غادي ندير القرعة البطاطا، القرعة والبطاطا. الا بغيتو تضيفوا شي خضر اخرى يمكن لكم تضيفوها، لكن غادي ندير هنا انا غير القرعة والبطاطا. ودائما الكمية كنقول لكم على حسب افراد العائلة ديالكم، على حسب الناس. الا كنتو غير شوية ديروا غير شوية. غادي نكمل الخضر ديالي كاملة هكا في الطاجين. شوفوا البنات هي على عافية مهيله. نكمل الخضر ديالي كاملة هكا حتى نساليها. هنايا خوتي، بعد ما ساليت الخضر ديالي كاملة، غادي نسد على الطاجين ديالي نخليه يتقلى شوية. هنا نسيت شوية القزبر وبعدنوس، ودرت واحد المزوده. اللي ما كيعجبوش الحار ما يديرهاش، اللي عزيز عليه الحار يديرها. هكا درت شوية القزبر ومعدنوس، درت المزوده. غادي نسد الطاجين ديالي وغادي نخليه يطيب، ونتلاقاو مع بعضياتنا في الشكل النهائي البنات. هنا بعد ما طاب الطاجين درت انا شوية البطاطا مع الباربا ودرتها هكا شلاضه، والطاجين ديالي هو هنايا وجد. كنتمنى من الله نتوما تحضروه في البيوت ديالكم. الناس اللي ما كيعرفوش يستافدوا، اللي كيعرفوا يشجعونا باش نزيدو نعطيو اكثر واكثر. هانتوما خوتي، شكرا لكم اخوتي بزاف اللي خطيكم عليا. خليكم مع الفيديو حتى الاخير، ما تنساوش واحد اللايك واشتراك اللي ما مشتركش، وخليتكم على خير والى اللقاء الى الفيديو القادم بحول الله.